عسلامة ومرحبا بكم. اليوم في فيديو جديد باش نحكيو عليه كيفاش باش نزيدو les images في المنيو نتاعنا، في ال mise à jour نتاعنا، كيفاش نوليو نراو les images نتاعنا. donc لهنا كان نشوفوا اللي نحن ماناش قاعدين نشوفوا في les images، وكذلك لهنا ماناش قاعدين نشوفوا في l'image وقاعدين نشوفوا في ال image file. donc اول خطوة باش نبداو بها هي ال image file ما لازموش يظهر في ال menu liste هذا. donc شنو نجمو نعملو؟ نرجعوا للكود نتاعنا، نمشيو لل contrôleur، ما عادش حاجتنا بال l'entité تقريبا. donc نرجعوا لل contrôleur نتاعنا، ولهنا عندنا ال image file. donc ال image file نتاعنا باش نزيدوه quelques options باش يولي ما عادش يافيشي لنا ال champ هذاك وقت اللي نكونوا في ال menu. donc فما option اسمها hide on index. نجمو نشوفوا زاد les différents معناتها options في ال documentation. نجمو نكتبوا easy admin 3، نجمو نشوفوها لهنا. donc هذه هي ال page de documentation، نجمو نشوفو فيها les options اللي موجودين على les champs، وقتاش نحبوا نافيشيو ال champ. مثلا نحبوا نافيشيو ال champ لهنا ايميل في المنيو، ونحبوا نافيشيو ال created at كان في ال page détail et cetera. فما plusieurs معناتها méthodes نجمو نستعملو. donc لهنا نحنا باش نستعملو hide on index. ال index هي ال page هذيا. donc نعملو refresh، normalement ما عادش نراوه. اذا ما عادش نراو ال champ image file، ولكن تو نحبو نافيشيو ال champ image. OK، donc باش نافيشيو ال champ image نمشيو نزيدو un champ كيما هذا، نجمو نزيدوه تحت ال name، وهذايا ال champ هذا باش يكون يطلع كان في ال index. OK، donc باش نحطو set او only، donc only on index. لهنا عندنا image مش image file. donc نعملو refresh مرة أخرى. لهنا طلع لنا ال colonne image، ولكن لهنا l'image كيما تراو فيها مش قاعدة تطلع بالصحيح. خلينا نشوفوا شنو قاعد يطلع، شنو هي ال URL بالضبط اللي قاعد يطلع فيها. donc لهنا شوفوا معناتها مش قاعد يطلع لنا في حتى src ال lien نتاع l'image نتاعنا. donc باش يطلع لنا ال lien نتاع l'image نتاعنا لازمنا نزيدوا له ال chemin وين قاعدين نخبيو في les images نتاعنا. donc لهنا كذلك فما option اخرى نجمو نستعملوها اللي هي set base path. donc set base path، وال commande هذه او ال méthode هذه باش نعطيوها البارامتر اللي نحنا مستوكينو في ال service.yaml. باش نكسيديولو لازمنا نعملو $this get parameter ونعطيوه اسم ال variable متاعنا اللي هو app.path، او نمشيو نجيبوه directement هاوينو. donc app.path.product images. donc نرجعو لهنا ونعملو له coller. donc خلينا نشوفو شنو شي يصير بعد ما عملنا ال mise à jour هذيا. donc عملنا refresh، ولهنا l'image نتاع l'ordinateur نتاعنا طلعت. لهنا l'image ما طلعتش، ما حطيناهاش obligatoire l'image. donc نجمو نرجعو لل edit ونعملو choose file، نجمو نعاودو نزيدو نفس l'image ولا نمشيو نجيبو image اخرى. donc خلينا نمشيو نجيبو image اخرى PC Asus ونجيبو image par exemple هذه او هذه. donc اسم l'image 4، نرجعو لهنا ونعملو 4. اذا نعملو save changes، ولهنا تحطت l'image جديدة اللي حطيناها لل ordinateur نتاعنا. لهنا نعملو edit، l'image نتاع ال champ نتاعنا déjà تطلع. ولهنا donc نجمو نشوفو، نجمو نعملو mise à jour كذلك لل image نتاعنا. خلينا نجربوها، نعملو choose file par exemple ونجيبو l'image الاخرى نتاع l'image تاع ال produit الاخر، ونعملو l'image نتاع ال produit الثاني ونعملو save changes. Donc باش يوليو normalement les deux images كيف كيف كيما لهنا. Donc les deux images ولاو كيف كيف، ولهنا تقريبا فما quelques معناتها quelques détails نجمو نصلحوهم. Donc لهنا form delete، l'image نتاعنا ال checkbox هذايا مش لازم يظهر. Donc باش نحيو ال checkbox هذايا لازمنا نمشيو لل champ image file نتاعنا ونزيدو l'option allow delete ونحطوها false باش ما عادش يطلع لنا ال champ هذا، خاطر لهنا نحنا ما حاجتناش باش نفسخوا l'image نتاع ال produit نتاعنا، حاجتنا كان باش نعوضوه. OK، donc نجمو نمشيو directement لل champ نتاعنا file image لهنا ونزيدو option اخرى. L'option هذه اسمها كما قلنا allow delete. ال méthode نتاعنا اسمها set form type option وباش تاخو l'option allow delete، allow delete هكا تتكتب، ونعطيوها ال booléen false. نحبوش نخليو l'utilisateur نتاعنا يعمل suppression نتاع l'image، plutôt يعمل لها mise à jour ما يفسخهاش. OK، donc نعملو refresh، لهنا يتنحى ال checkbox هذايا. Donc تنجمو تخليوه زاده وتنجمو زاده تبدلوا له اسمه. تنشوفوا تقريبا في ال documentation فما كيفاش تبدل الاسم نتاع ال checkbox هذاك. به، هكا نكونوا عملنا donc التصويره نتاع l'image file نتاعنا طلعناه. ما بقى لنا كان باش نبدلوا، par exemple لهنا نجمو نحطوا image، نجمو نحطوا champ image، لكن انا باش نخليها الحقيقه image file بالعاني باش نجمو نفرقوا بين l'image و l'image file، باش نعرفوا بالضبط شنو هو l'image و l'image file، وحتى كي تصير لكم erreur معناتها تنجموا تفرقوا. بعد تنجموا تبدلوها، لكن انا تو باش نوريكم كيفاش تبدلوها معناتها وانتم vous êtes libres معناتها. اذا باش نبدلوا الاسم نتاع l'image file نتاعنا، ال champ نتاعو باش نبدلوه، donc نعملو virgule هنا، نزيدو un autre argument نسميوها par exemple ال champ product image. ونمشيو نعملو refresh. Alors لهنا تبدل اسم ال champ تاعنا، وبالطبيعة في ال index مش باش يطلع لنا champ product image، باش يطلع لنا champ image كيما حكينا قبل. Donc في الفيديو هذايا تقريبا توصلنا كيفاش نعملوا l'image في ال page index، كيفاش ما عادش نوريو ال champ image file لهنا، وكيفاش زادا شفنا اللي نجمو نحيو quelques options ونبدلو ال champ نتاع الاسم ال champ نتاع ال formulaire نتاعنا. هذايا هو كان الفيديو قصير، donc نشوفكم في فيديو جاي. بسلامة.